تخيل معايا اننا غنشوفوا هاد اللعابه كاملين في فرقه واحدة مع كيليان مبابي. اي رعب واي جنون كيتسنى المنافسين ديال ريال مدريد، بيلينغهام وفينيسيوس ورودريغو وابراهيم دياز وفي الاخر مبابي. وبلا ما ننسى امكانية عوده الاسطورة المغربية واحسن ظهير ايمن في العالم لريال مدريد اللي هو اشرف حكيمي. هاد ال plan اللي ممكن يوقع راه ما كنضحكش. كارفاخال صافي راه مشات الوقت ديالو، واحسن بديل اللي هو ولد الفرقة اللي هو اشرف حكيمي اللي كيعرفها مزيان وصديق كيليان مبابي واللي كيتفاهم معاه. وبالاخص ان اشرف حكيمي غيسالي العقد ديالو قريبا مع باريس سان جيرمان. خليو لي الراي ديالكم في هذا الشيء، حيت حرفيا غنشوفوا فرقه ما كترحمش مع هاد اللاعبين، وهاد الشيء راه داير ضجه كبيرة حاليا.